إلى من غدرها الزمان، إلى من رحلت وأخذت معها الوجدان، إلى من تيتمت بعدها الفراشات في البستان، إلى من خلدت مع الحور في الجنان. انمرد دلالي من فقدك بكى بداي، وسكاكين الهضم ناخت بكى بداي، ظليمة من ارد اسولفها بيك ابدي، ورد الجور فطمتها المني، ورد ارسم، لا ما اريد ارسم، ارد ارسم لوحة باحلامي، بس ما اريد ارسم تضليل، ورد ارسم شمس اول طلعة، بس ما يعجب ضيها الليل، ورد ارسم فراشة صغيرة بأحلى الوان تلعب تفتر بالبستان، بهمستها تحرك الوجدان. لا ما ارسم هالفراشة، خاف القلم يصير ارهابي يخرب اللوحة وتطلع مكسورة الجنحان. ورد ارسم شي على العباس شايل سيف وبيد الطاس والسكينة يضحي بأنفاس. لا ما أرسم شتمة وسكنة، لزمة وسكنة، ضربة وسكنة، بطلقة براسه وما يفزع. وين العباس؟ جائز معتقل العباس، وجائز نافينا الأرجاس، جائز معتقل العباس وجائز نافينا الأرجاس. لا قالوا لي استشهد، لا قالوا لي استشهد لمن بالبسطال عتاب انداس. معقولة اسكينة يمسوها وما يقلب كون العباس؟ بس مسوها سكينة انكتلت، هم ما عذرك يا عباس. بس اصعب موقف دمرني وشل احوالي من شفت القلم بعبراته مخنوق ويذرف دمعاته ويبكي واقف شفته قبالي. قلت له شبيك وشنهم ألمك؟ قال انظر للوحة وباوع شنهو شمالي. باوعت بعينه ولن راسم لو ما راسم، تنزف لوحة وتلطم لوحة وتنحب على الوردة المرسومة المذبوحة وماتت محرومة. براس الوردة شفت الطلقة، بإيد الوردة كان كانونه وقلم الصاح انا لله. براس الوردة شفت الطلقة، بإيد الوردة كان كانونه وقلم الصاح انا لله. اسم الوردة سارة شهيدة، انذبحت وانذبحت لوحتها. ولهذا أنا ما ردت أرسم لوحة بجف ظالم مفطومة، ولهذا أنا ما ردت أرسم لوحة بجف ظالم مفطومة. وصلب عودك وظنك ما اتخيت بعلو عباس مالك، صلب عودك وظنك ما اتخيت بعلو عباس مالك، ما اتخيت عقب ما هل ربيعك، متخيت لهذا الورد ناصب لك عزية. القصيدة بقلم الشاعر أحمد الناطق. الإخراج والهندسة الصوتية بكر القلعاوي.